صدمة مفاجئة للمغاربة بسبب خطوة من عبد الحميد الصابري وصفت بالانتحار الكروي. كانت بداية عبد الحميد الصابري الاحترافية في سنة 2016 بعد توقيع أول عقد احترافي له مع نادي اف سي نامبورغ الذي يلعب في الدرجة الثانية من الدوري الألماني، وكانت بدايته مع الفريق الرديف للنادي. وبعد ظهوره الجيد وتألقه الملفت استطاع أن يأخذ مكانه في الفريق الأول للنادي. تمكن خلالها من التوقيع على أداء جيد وتسجيل 5 أهداف في 9 مباريات خاضها مع الفريق، مما جعل العديد من الأندية تطلب وده. في 23 من شهر أغسطس سنة 2017 انتقل اللاعب عبد الحميد الصابري إلى فريق هدرسفيلد تاون الذي يمارس بالدوري الإنجليزي الممتاز بعد توقيعه لعقد يمتد إلى 3 سنوات. وقد كان أول ظهور له مع نادي هدرسفيلد تاون الإنجليزي في مباراة ضد نادي ويست هام يونايتد خسر فيها فريقه بحصة 2-0. شارك اللاعب عبد الحميد الصابري في 13 مباراة فقط خلال سنتين في جميع المقابلات والمسابقات التي أجراها مع فريقه، نظرا لكثرة الإصابات التي لحقت باللاعب في العديد من المناسبات. وقد نزل فريق هدرسفيلد تاون إلى القسم الثاني بعد احتلاله الصف الأخير في الدوري الإنجليزي الممتاز. في 27 من أغسطس سنة 2019 قرر عبد الحميد الصابري العودة إلى ألمانيا، هذه المرة من بوابة نادي بادربون الصاعد حديثا إلى الدرجة الأولى من الدوري الألماني بعد توقيعه لعقد يمتد لمدة 2 سنين. في 31 أغسطس سنة 2019 كان أول ظهور للاعب عبد الحميد الصابري مع فريق بادربون في مباراة حل فيها فريقه ضيفا على نادي وولسبورغ لرسم الدوري الثالث من الدوري الألماني. وقع خلالها عبد الحميد الصابري أول هدف له مع الفريق في المباراة التي انتهت بالتعادل بإصابة لمثلها، ثم بعد ذلك انتقل إلى أسكولي ثم إلى سامبودريا. وفي 31 من يناير 2023 مباشرة بعد أداء المغرب في كأس العالم وقع عقدا مع فيورنتينا. ذكرت تقارير إعلامية اليوم الثلاثاء أن نادي الفيحاء السعودي وصل إلى اتفاق نهائي مع نادي فيورنتينا الإيطالي بشأن عبد الحميد الصابري، حيث سينضم اللاعب إلى صفوف الفيحاء سبيل الإعارة لموسم واحد مع وجود خيار لشراء عقده في المستقبل. وأثار هذا الإعلان صدمة كبيرة بين متابعي الأسد المغربي البالغ من العمر 26 سنة. أطلق على هذه الخطوة تسمية الانتحار الكروي، خصوصا أن هذا القرار يأتي بعد وقت قصير جدا من انضمامه إلى صفوف فيورنتينا الإيطالي. وقد أوضح الصحفي الرياضي نيكولا لاشيرا في تغريدات على حسابه الشخصي على موقع إكس أن اتفاق الفيحاء مع فيورنتينا يشمل إعارة الصابري لموسم واحد مع خيار شراء عقده بقيمة 3.5 مليون يورو. من جهته أعرب وكيل اللاعبين المغربي نبيل نقادي عن غضبه الشديد بسبب هذه الصفقة، حيث نشر تدوين على حسابه في فيسبوك وصف الصفقة بأنها مهزلة، وأشار إلى أن مدير أعمال الصابري يولي اهتمامه الكبير للجانب المالي وعمولته فقط، معتبرا أن الصابري كان يمكنه متابعته في الدوري الأوروبي بشكل محترم. وأضاف نكاتي أن إدارة فيورنتينا ساهمت أيضا في انتقال الصابري بشكل قصري نتيجة للتوتر القائم بين الأطراف، وختم قائلا أن هذا الاختيار كان سيئا وخاطئا من الصابري ومحيطه الأسري. وأشار إلى أنه لو تم التواصل معه فكان بإمكان الوصول إلى حل يرضي جميع الأطراف من خلال إعارة الصابري إلى فريق آخر مثل أنطاليا سبور تركي أو الدوري اليوناني. وختم تعليقه بعبارة الانتحار الكروي: